السلام عليكم الناس المتتبعين، صالونات مغربية عند هشام. كما تشوفوا هاد الزواقه شي حاجة اللي هي بلديه 100%. كاينه شي حاجة في فيرزاتشي اللي هو orange، فيها اللوينات كاملين. كاين ال blanc cassé ديالها، دخلنا مع الموف اللي هو اللي تيخرج لنا الالوان اللي عندنا. كاينه شي حاجة اللي هكا bleu jean، شي حاجة روميه. الناس المتتبعين صالونات مغربيه، بالنسبة لهاد الاثواب هادو راه velours بن شريف، premier choix، qualité top في ال top. هنا كما تشوفوا هاد الزواقه فيها هاد ال motif تيطلع نيشان. هنايا كما تشوفوا في التلميطه تيجي طالع في التلميطه. هنا الخديه ديالها شي حاجة بلديه 100%، داخلين فيها الوينات اللي هما ادميين. مرحبا بكم والف مرحبا. كاين هذا اللي هكا فيرزاتشي حتى هو في الالوان، حتى هو اللي بغيتي. كاينه شي حاجة اللي هي بلديه في ال bleu jean، الزواقه البلغه كما تنقولوا. عندنا ال motif ديالها ديال البلغه، ال rayé ديالها matelassé في الديبارات في الفرماجه، rideau شي حاجة مطروزه، premier choix، qualité velours بن شريف. كما تشوفوا التيل شي حاجة اللي تيجي panneau décoratif اللي فوق ال rideau. هنا كما تشوفوا هذا الصالون هذا ما شاء الله. هنا راه تنخدموا حنايا بال noyer، placage noyer premier choix. النقيشه هذيك التحتانيه تكون باليد ماشي بالروبو. هنا بالنسبة لهاد ال uni هذا، هذا المطروز الخضر ملكي ديال العريسات، اللون ديال العريسات. درنا départ هكا في الورده، جينا خدينا double couture matelassé بال éponge اللي هو premier choix داك 33 ولا watt. هنا خدينا هاد les bandes هابطة مع هادي هابطة. هنا خديناها حتى هي كلها matelassé. جينا الفرماجه كما تشوفوا درناها كلها motif بهاد ال orange اللي هو matelassé بالخديه ديالو باش تبقى باينة لينا هاد la face ديال العود ديال الفرماجه. هنا كاينه شي حاجة بهذا اللون هذا اللي هو vert eau. هنا كما تشوفوا هنا السداري الثاني درتو كله لون واحد. هنا خديت الزواقه هكا بالورده. هذا راه 3D، هذا ال beige top غادي لل doré تيخرج لنا الخضر وما دخلناش فيها اللوان كاملين. حاولنا ما امكن هنايا درنا ال départ هكا بال bande. شفتوا كيفاش جات شي حاجة اللي هي هائلة. مرحبا بكم والف مرحبا. بالنسبة للوان ديالها كاين هكا ال blanc cassé، شفتوا كيفاش داير. كاين الباج ديالها top، كاين الخضر ملكي، كاين الباج الترابي راه هو كما تشوفوا. كاينه واحد الزواقه اللي هكا motif. هنا بالنسبة كما تشوفوا هذا الايل هذا راه تنخدموا كلشي بالعود ديالو بالمسائل بكلشي. هنا كما تشوفوا كاينه هذه فيها هذا اللون وفيها ال vert eau هذا anis، ودخلنا مع هذه الكرونه ب l'accessoire ديالها هكا بالموزونه. كاين ال rideau ديالها اللي هو مطروز باش يمشي لنا assorti، وفيه هاد les points ديال العقيق مخيطين تول شي حاجة premier choix. كاين فيها هذا اللي هو التول ديال الطاليان، ما تضرب فيه الشمس ما والو، تيبقى تول شي حاجة les qualités. هنا كما تتشوفوا كاين هاد اللون غليظ بهذا الرماج هذا. كاينه شي حاجة داخل فيها هاد ال beige top. كاينه هذه اللي هي زواقه هي بال matelassé كما تتشوفوا، matelassé bleu jean، فيها الخضر ملكي، فيها ال beige بال doré كما تشوفوا. مرحبا بكم والف مرحبا عند صالونات مغربية عند هشام. تنتكلفوا ب les méridiennes، بالكراسه ديال الصالون، بالكراسه شي حاجة ديال بيوت النعاس. مرحبا بكم، دخلوا la page ديالنا صالونات مغربية عند هشام في اليوتيوب، وراه غتبان لكم la page les modèles اللي فيها. وبالنسبة لانستغرام العظيمي هشام في الانستغرام، تيك توك العظيمي هشام، كاع les pages تلقاي فيهم les modèles اللي بغيتي. بالنسبة لليوتيوب راه حاطين لكم صالونات شي حاجة اللي هي ال top. وبالنسبة للاثواب اللي تنخدموا بهم راه velours بن شريف premier choix، صبن ورد، واثمنه مناسبة، ماشي شي حاجة اللي هي غالية ولكن شي حاجة qualité premier choix ما دايراش في السوق. ملي تنقولوا ما دايراش في السوق بالنسبة للزواوق اللي عندنا وبالنسبة les modèles وبالنسبة للتواب، لا جيتوا للمحلات عندنا حنا راه واخا تدوروا السوق ما غتلقاوهمش. هذا هو الامتياز اللي تنقولوا، ما تنقولوش حنا راه ما كاينينش في السوق، السوق موجود الخير، ولكن بالنسبة les motifs ديالنا حنا شي حاجة اللي هي moderne. كاينين store بحال هكا كما تشوفوا، store شي حاجة واعرة premier choix عند العظيمي هشام صالونات المغربية. كاينين هادو رومية، الناس اللي بغاو شي حاجة رومية ها هما هادو راه تيطلعوا جي غير تيطلع ويهبط. هذا تا هو كذلك. كاين vague كما تشوفوا les vagues، كاين ريدوات بزاف المسائل، كاين ريدوات شي حاجة اللي بغيتوها ال top في ال top. كاين les stores كما تشوفوا، les stores شي حاجة اللي بغاو الناس les stores بالنسبة les bureaux، بالنسبة les salons، بالنسبة les séjours، les modèles كاملين كاينين. ها انتم كما تشوفوا انا تنبغي نشارك معكم كلشي في اليوتيوب باش تتعرفوا اشنو عندنا تنديروا. حنا راه تنتكلفوا بالعود، matelas، خياطة، توب، تنليفريو لاوروبا، المغرب، خارج المغرب، داخل المغرب. ومرحبا بكم عند العظيم هشام في صالونات مغربية في اليوتيوب، والف مرحبا. وبالنسبة les modèles راه شي حاجة qualité premier choix، وهادو راه اللي بغيتي، اللوان اللي بغيتي. بالنسبة les chambres ديال les enfants ها هما اللوينات، بالنسبة للكوزينه، بالنسبة للبيت les bébés ديال البنات، مرحبا بكم والف مرحبا. وهادو راه anti-tache، ما تخافوش منهم. وبالنسبة للوينات ديال les salons marocains راه كاين شي حاجة اللي هي qualité وكاين شي حاجة premier choix، واللي بغى شي حاجة يتواصل معنا في صندوق الوصف. ومرحبا بكم والف مرحبا عند صالونات مغربية عند هشام في اليوتيوب، ونطلبوا من الله التيسير للجميع يا ربي. وكاينين زواوق، شي حاجة اللي هي qualité وكاين شي حاجة كاين ما يتشاف. دخلوا عندنا صندوق الوصف، جيو عندنا لدرب عمر، مرحبا بكم. اللي ما شرا يتنزه. عندنا جوج محلات، هذا في حسن الصغير مقابلين مع البنك الشعبي، وعندنا محل في درب عمر في الرومبا ديال 20 غشت اللي هي في الراس ديال حسن الصغير، صالونات مغربية عند هشام. واللي ما شرا يتنزه، ومرحبا بكم ومرحبا. وبالنسبة اللي بغى شي حاجة دخل عندنا صندوق الوصف وغادي نصيفطوا لك في الواتساب. ومرحبا، ومرحبا بالناس الجالية اللي تيدخلوا عندي وتيتواصلوا معايا، والناس اللي وصلتهم السلعة ان شاء الله باذن الله حتى هما يكتبوا لنا كومونتيرات. راه دخلوا اليوتيوب وقراو الكومونتيرات الناس شنو تيقولوا علينا. ومرحبا بكم ومرحبا، واللي في الرزق ياتيها الله، والله يسهل الجميع والله يجيب الرزق الجميع، وبسلام عليكم.